السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفو ديماراج ديريكت دو سوس دو مارش. اول حاجه غادي نبداو بها هي الشيما دو بويسونس. هنا السيستم تاعنا تريفازي 3 فاز ار اس تي. موراها كنديرو ديجونكتور نتاعنا اللي الدور نتاعو هو لا بروتيكسيون. ديجونكتور تريفازي هو السيمبول نتاعو. من موراها غادي نجيو نديرو الكونتاكتور نتاعنا. الكونتاكتور الرمز نتاعو هو هذا. مثلا غادي نسميوه مثلا كائن الدور نتاعو هو عارفينو كاملين اللي هو اوفغ لو سيركوي اي فيرمي سيركوي، بلع ويحل لنا السيركوي صافي. موراها غادي نديرو سكون نابيل رولي تيرميك. الرمز نتاعها هو هذا الرولي تيرميك. حتى هي الدور نتاعها هو البروتيكسيون، كتبروتيجي لنا الموتور بطبيعة الحال. مثلا الا كان سورشارج ولا الموتور غادي ديكلونشي هاد الرولي تيرميك باش الموتور نتاعنا ما يتحركش. ومن بعد غادي نجيو نرسمو الموتور نتاعنا سانكرو. هاد الدويرة اللي من برا هي ستاتور، والدويرة اللي داخل كنعنيو بها الروتور. حنا لي زينغولمون تاعنا تاع ستاتور هما هادو، عندنا الاي والفي والدبليو. نجيبو الفاز الاولى نلصقوها في الاي، الفاز الثانية نلصقوها في الفي، والفاز الثالثة نلصقوها في الدبليو. تريفاز بيان سور الكوبلر غادي يكون على حسب الريزو نتاعنا. الا كان الريزو 220 380 والموتور نتاعنا كيخدم لنا ب 220 380، كون عندنا في الريزو 220 380 بيان سور هذا غادي نكوبليوه اون نيطوال. ندوزو دابا نسميو هذا ار تي جيما بويسونس. بيان سور هذا غير ان سول سونس دو مارش. الا بغينا نديرو دو سونس دو مارش غادي نجيو نزيدو واحد الكونتاكتور اخر بحال هذا هنايا. كونتاكتور اخر بحيث شوف هنايا في الكورو الترناتيف الا بغينا نقلبو لو سونس نتاع لا روتاسيون، سونس دو روتاسيون دا موتور اسانكرو تريفازي، يلسيفي نقلبو زوج نتاع لي فاز. بحال مثلا في الاولى هاد الار هادي راه لاصقه مع الاي. الا بغينا نعكسو لو سونس غادي نشدو هاد الار عوض باش نبرونجيوها مع الاي نبرونجيوها مثلا في الاي، عاوتاني هاد التي هادي عوض باش نبرونجيوها هنا في الدبليو برونشيوها في الاي. دا هو الا بغينا نقلبو لو سونس دو مارش. المهم نعاود هنايا ار اس تي. نجيو واش غادي ندير، هاد التي هادي راه لاصقه في الفي في الاول، نجيو هاد نلصقوها هنا، نلصقوها مع الاي. هذا غادي يجلس الوسط نختوش فيه. هذا غادي نجيبوه نلصقوه مع الار صافي. وراه حنا قلبنا لو سونس دو مارش. نسميو هادي كائن دو. بيان سور دي كومبيناتهم واحد الفيروياج ميكانيك ما بين هاد لي كونتاكتور نتاعهم باش ما يبقالناش واحد الكور سيركو. يعني ما يمكنش يخدموا لنا زوج نتاع لي كونتاكتور اون ميم طون، ضروري تخدم غير وحده باش ما يبقاش كور سيركو.
دونك هادي هي الشيما دو بويسونس تاع زوج نتاع ليسونس دو روتاسيون. لوسونس الاول هو غادي يخدم هاد الكونتاكتور هذا، يعني هادي الكورو غادي يجي من هنا يتبلع هاد الديجونكتور، يتبلع هاد الكونتاكتور يخدم هادي، يعني غادي يدور في هاد لوسونس هذا. ومثلا نسبوزيو عاوتاني منين غادي يتحل هذا ويتبلع هذا، اش غادي يوقع؟ غادي يدور في هاد لوسونس عاوتاني، لوسونس انفيرس. دابا غادي يدير لنا الشيما دو بويسونس. دابا غنمشيو نديرو الشيما دو كوموند تاع هاد لانستالاسيون تاعنا. عندنا واحد الفاس هنايا نوتر، مثلا هنا فاز نوتر، هذا فاز، هذا نوتر. اول حاجه غادي نبداو بها حتى هي غادي نديرو لا بروتيكسيون بيان سور انفيزيبل يا تاع السيركوت كوموند نتاعنا. من بعد غنجيو نديرو واحد الكونتاكت، نجيو نديرو واحد الكونتاكت فيرمي ديالاش كونتاكت فيرمي نتاع الار تي، قلنا نتاع الرولي تيرميك، باش الا وقعت شي حاجه في الموتور نتاعنا شو غدير الرولي تيرميك؟ غتقطع الاخر على الموتور. موراها غادي نجيو نديرو واحد البوطون بوسوار طاري نسميه ار بار. علاش بار؟ لحقاش فيرمي، كان اوفير ما غاديش نديرو البار، لوجيك. موراها نجيو نديرو واحد البوطون بوسوار، مثلا غادي نسميه افو. نجيو نديرو هنا لابوبين تاع كا ام ان تاع الكونتاكتور الاول. هنايا غادي نديرو واحد الكونتاكت فيرمي، من بعدو غادي نقولكم كي غادي نسميوه. هنايا غنجيو غادي نديرو المانتيا نتاع كا ام ان المانتيا. واش هو الدور نتاعو؟ كيبقى ميموريزي لنا ليطا نتاع هاد لابوبين هادي، يعني كتبقى خدام. مثلا وطينا على البوطون بوسوار، وطينا عليه، اش غيوقع؟ غادي يفوت لنا الكورو منا، تاكسيتي لنا لابوبين. اون فوا تاكسيتا لابوبين اش غادي يوقع؟ غادي تسدو لنا هاد الكونتاكتور هادوك ثلاثه، ويتسد معاهم هاد الكونتاكت هذا الرابع نتاع المانتيا. شنو غادي يوقع؟ فاش غادي نقلعو يدينا على البوطون بوسوار، غادي الكورو عوض باش يبقى يفوت منا، غادي يبقى يجي يفوت منا، غادي يتبلع هاد السيركوي هنايا، يبقى يجي يفوت منا، وتبقى لنا لابوبين يبقى ديما فيها الضوء حتى نوطاو على البوطون داري. داكشي علاش درنا هاد المانتي. لو كان ما درناش هاد المانتي هذا ودرنا غير بوطون بوزوار هنا، غادي غير نوطاو على البوطون بوزوار، غادي تخدم لنا الكونتاكت، الموتور يدير مارش، غير نقلعو يدينا على البوطون بوزوار غادي يطفى. حنا ما بغيناش هكا، لا بغينا الموتور تاعنا يبقى خدام فاش نقلعو يدينا على البوطون بوزوار. هذا لوسونس الاول، اللي هو هاد لوسونس. دابا نمشيو نديرو لوسونس الثاني، مثلا هذا نسميناه لوسونس افو. نجيو نديرو واحد البوطون بوسوار اخر، بحيث الا وطينا عليه، الا بركنا عليه، نسميه مثلا اريار. الا بركنا عليه شنو غيوقع لنا؟ حتى هو غادي نديرو لواحد الكونتاكت فيرمي سيري مع واحد الكونتاكت تاع هاد الكونتاكتور هذا كا ام زوج، حتى هي غادي ندير لها المانتيا نتاعها كا ام زوج، بحيث كي نوطا على البوطون بوسوار تاكسيتي لنا، تبدل لنا هاد الاخر، يبقى يجي لنا الكورو من هنايا تبقى ديما خدام حتى نوطاو على البوطون داري. زوج كونتاكتور اللي ستون سيري مع هاد لابوبين ومع هاد لابوبين، هادو هما الفروياج
الفيروياج الكتريك هذا ميكانيك، هنا فيروياج الكتريك. هذا الفيروياج الكتريك واش البوطون تاع الفيروياج هو ما يخدموا لناش زوج نتاع لي كونتاكتور او ميم طون. الا خدموا زوج او ميم طون غادي يوقع لنا كور سيركوي. الا وقع كور سيركوي مشكله. داكشي علاش هنايا غادي نجي نسمي هاد الكونتاكت هذا نسميه كام دو، وهنايا كام ان، بحيث منين غادي تخدم هاد الكونتاكتور هذا تاكزيت هاد لابوبين يتبلع هاد الكونتاكت، في نفس الوقت هذا اللي كان مبلع غادي يتحل، باش واخا نجي نوطينا على هاد البوطون بوسوار اريار ما غاديش يفوتنا الكورو لهاد لابوبين هاد، وما غاديش يخدم لنا هاد الكونتاكت. ونفس الشيء عاوتاني للبوطون هذا، الا كان خدامنا الموتور في لوسونس اريار ديجا غادي يوقع لنا غادي تكون خدامه هاد لابوبين. ديرها تبلع مع هاد الكونتاكت هادي المزيان، وغادي يتحل هاد الكونتاكت هذا تاع الفيروياج يتحل، وغادي يتسدو لنا هاد لي كونتاكت بثلاثة. وإلا تسدو لنا هاد لي كونتاكت بثلاثة غادي يخدم لنا الموتور لوسونس اريار. دونك غادي نشوفو الفونكسيونمون تاع هاد الشيما دو كوموند كي غادي دير تخدم. عندنا زوج تاع لي بوطون بوسوار، زوج تاع لي بوطون بوسوار، مثلا هذا هو الاول افون، هذا بوطون بوسوار اريار. عندنا بوطون بوسوار اري، عندنا ثلاثة نتاع لي بوطون بوسوار، بحيث الا وضعنا هاد البوطون بوسوار افون بغينا الموتور نتاعنا بغينا الموتور يدور دون لو سونس افون هاكا. دونك هاهي الكونتاكت البوطون بوسوار افون. شنو غادي يوقع؟ غادي يفوتنا الكورو هنايا، تخدم لنا هاد البوبينه. الا خدمت هاد البوبينه تجبد مع هاد الكونتاكت هادو يتبلعو كونتاكتور تبلعو، غادي يخدم لنا الموتور. بغينا نوقفو الموتور نتاعنا ميبقاش خدام نوضع البوطون بوسوار اري. دابا بغينا ندورو الموتور في لو سونس كونترير اكس انفيرس في لو سونس اريار، نبداو اكزاكتومون نبداو على هاد البوطون بوسوار اريار اللي هو هذا. الا عطينا على هذا شنو يوقع؟ بدنا الكورون تخدم لنا البوبين. الا خدمت هاد البوبين تجبد مع هاد لي كونتاكت تبلع لنا الناتجه، تحلنا هاد الكونتاكت هذا متبقاش خدام هاد البوبين. واخا بغينا نوليو نخدمو غادي تخدم لنا الفيروياج، ولا بغينا نوقفو نوليو نوطاو على البوطون دار. الا بغينا نزيدو هنايا في التعليمات مثلا واحد السيركوي سينياليزاسيون، حيت غادي يكونو عندنا واحد الربعة نتاع لي لومب، يكون عندنا ربعة نتاع لي لومب. مثلا هادي تكون تاع لوسونس اريار، الموتور راه خدام، تقولنا بلي الموتور راه خدام لوسونس اريار، ديرها في لوسونس افون تقولنا بلي لوسونس الا شعلات تقولنا بلي الموتور راه خدام في لوسونس افون. مثلا هادي بلي الموتور راه اري راه موقف ما خدامش. ومثلا هادي نسميها تاع الديفو نتاع الا وقع شي ديفو في الموتور. دونك هنايا باش نجيو نديرو السيركو نتاعهم. هادي فوقاش هادشي هنا غادي تخدم لنا هاد الكونتاكتور هادي نتاع الكا ام ا اللي كتقولنا بلي الموتور خدام اريار. كا ام ا الا خدمتنا كا ام ا الا الموتور خدام في الافو، شلنا هذا مع هذا سير يكونوا فيرمي. كونتاكت فيرمي هنا، كونتاكت فيرمي هذا نتاع الكا ام دو، وهذا الكونتاكت فيرمي نتاع كا ام زوج، بحيث الا كانوا مخدامينش بزوج غادي يبقاو مبلعين بزوج. الا تبلعو بزوج غادي تبقى جا عندنا هاد لا لومب ووج مثلا تكون الكولور نتاعها ووج، وقلنا بلي الموتور راه اري ما راه خدامه حتى شي وحده. بحال مثلا الا خدمت هاد الكونتاكت هادي افو غادي تحلنا واحد الكونتاكت من هنا، سواء هادي ولا هادي، تحلنا كا ام مثلا كا ام لا تحلنا كا ام متبقاش خدام، تحلنا مثلا هاد الاري هاد الافو، المهم على حسب كل وحده. هادي نتاع الديفو كتبقى ديما طافيه. فوقاش كتشعل
كتكون ايرد فوقاش كتشعل هادي حتى كيوقع لنا الديف، بحيث كيوقع الديف وغادي تحل هاد الكونتاكت نتا الايرد تقطع عليه الموديل ميبقاش خدام. بصح حنايا الا تبدلات لنا هادي شلنا هاد لامب اللي فيه الديف و كملنا هاد الدرس هذا. واش اخوتي الا ما فهمتوش شي حاجه ولا خليوها لي تحت في كومونتير نجاوبكم عليها، وما تنساوش الجيم بارطاجيو مع صحابكم ماكسيموم باش المعلومات توصل. والسلام عليكم.